الخير عليكم، تحية طيبة مشجعي ريال مدريد. طبعا اليوم من اهم اللقاءات واهم المباريات للدوري الاسباني، لقاء ريال مدريد وريال بيتيس، وفوز كاسح وعريض بخماسية مقابل هدف واحد، وبغياب المهاجم الفرنسي كيليان مبابي. يعني ريال مدريد فريق لا خوف عليه، فريق يعرف شلون يطلع من المحنة، بحيث هذا المهاجم غونزالو غارسيا سجل هاتريك، وراؤول اسنسيو وفران غارسيا المدافع. يعني الريال يعرف شلون يطلع من الأزمة، وهذا هو السبب اللي يخلينا نعشقه. فألف ألف مبروك عشاق ريال مدريد، وإرجاع الفارق إلى 4 نقاط مع غريم التقليدي برشلونة، والقادم أفضل. هلا مدريد.